في توك توك واقف، في عيل صغير زي ده كده، وايمن نازل شايلها على ايده ونازل بيها، وهو نازل بقى من على السلم طبعا ميته تقيله عليه، ما كانش في اي حد شايل معاه، راحت نازله في الارض منه، لما نزلت في الارض اتعرت لغايه هنا كده من ورا ومن قدام، ما كانش فيها الا البرموده. شفته شايلها وبيحاول يخرج بيها من البيت وغطتها عشان كانت عريانه. شهاده صادمه لجاره بتكشف كواليس اللحظات الاخيره لعروس المنوفيه. جارة عروس المنوفية المتوفاة سحر أم عبد الله أكدت إنها شافت الزوج وهو شايل عروسته وبيحاول يخرج بيها من البيت، فساعدت في إرجاعها وسترتها بعد ما كانت في أجزاء من جسدها عارية بالكامل. ووصفت حالتها وقتها وقالت إن كان في عندها زرقة في الوجه وجسمها كان بارد والنبض كان متوقف. الجارة كمان جابت طبيب وصيدلي وأكدوا الوفاة، خاصة إن العروسة كانت متجوزة من 4 شهور بس. والمفاجأة إن الزوج سأل هل الضرب على الوش بيسبب الموت؟ وده كمان أثار تساؤلات، لأن الجارة كمان أكدت إنها شافت إصابات وآثار ضرب على زوجة شقيق المتهم، وده قبل تدخل الشرطة وبدء التحقيقات.